وصلنا على سوق الحمدية بخير وسلامة من درعا للشام. فهون وقفني أمن العام برا، قال ممنوع التصوير، يكون معك إذن من وزارة الإعلام. هاي الشغلة حلوة، تحية لأمن العام أول شغلة. وقال لي فيك تصور بدرون وتسوي مقابلات مع الناس بعد ما تطلع الإذن بالورقة، عرفت شلون؟ فما راح أطول عليكم بالسيرة، خلينا نفوت بسوق الحمدية. وهاي السوق يا اخوان مثل ما شايفينها بذمة. والله جمرنا على شباب العين المتابعين. السلام عليكم شباب، شو بدكم بالحكي؟ دق المجوز على الاول، يعني الزلمة والله هي لعبة بس فنان عليها. شو بدكم بصراحة؟ يعني الصراحة فنان، بس نحن دايرين الكاميرا علينا وقال بس لا تدير الكاميرا على الناس، عرفت شلون؟ فما راح اقدر اصور لكم بوضوح. وهاي سوق الحمدية مثل ما شايفين. فيا اخوان خلينا نكمل الطريق تبعنا، وان شاء الله في دوريات قدام كتير، فان شاء الله ما حدا يوقفنا، عرفت شلون؟ لك عزام تعال هون، عزام الله لا يوفقه، رسلنا قدام الزلم، الله لا يوفقك يا عزام. يعني يا شباب ضربنا طيارة مثل ما شايفين. هون احنا خلينا نكمل طريقنا، يعني مثل ما شايفين الاجواء كلها حلوة، شلدن شد شد مثل ما شايفين عزام الشيخ معنا هون، اللهم صل على سيدنا محمد. فيا اخوان هلا راح افرجيكم سوق الحمدية كامل، عرفت شلون؟ بس ما راح اقدر ادير الكاميرا لقدام لانه الامن معبي سوق الحمدية من اوله لاخره. هاي مثل ما شايفين هاي الشوارع، طبعا هاي برات سوق الحمدية، طلعنا هون من سوق الحمدية مثل ما شايفين. فبتمنى من الكل لا حدا يقصر معنا، وبنصحكم انه زوروا بلاد الشام الحلوة، لانه يعني مثل ما شايفين هاي هذا الشارع خص نص بالشام 24 ساعة الكهرباء، عرفت شلون؟ بتمنى انكم تزوروا الشام وبلاد الشام لانه عن جد حلوة، عرفت شلون؟ اللهم صل على سيدنا محمد. وهون مثل ما شايفين، وهون مثل ما شايفين الحلويات، البوظة، الدنيا، يعني شو بدكم مطلوب، عرفتوا شلون؟ شوفوا لي على هالفن، يعني هاي الصورة ضاربة من قدام محل البوظة على الشارع، بنت عم تفتر بالأرض مع 4 وردات وإشارة سهم، والله حلوة كتير. فيا اخوان شغلة. وهون وصلنا لنهاية المقطع، ما قدرت أطولكم المقطع، هي سوق الحمدية ما قدرت أطولكم المقطع كتير. ليش؟ لأنه أمن العام بده إذن حصرا، قال لي من وزارة الإعلان لحتى تقدر تنشر مقاطع على اليوتيوب أو على الفيس أو الانستغرام. فخيو لا تنسوا تتابعونا. السلام عليكم.